السلام عليكم، نتمنى تكونوا على خير وبخير. مرحبا بكم عندي ومرحبا بيا عندكم. اليوم بإذن الله غنشارك معكم واحد الشكل تيجي خفيف وسهل وفي نفس الوقت انه اقتصادي، بلا مرشم بلا طابع بلا حتى شي حاجه، وفي متناول الجميع. نتمنى ان شاء الله باذن الله يعجبكم، وفي نفس الوقت تجي الشكل ديالها مزيون، اما المذاق تيجي لذيذ بزاف، تيستحق التجربه ديالكم. بقاو معايا باش تشوفوا الطريقه مع المقادير، وترحب بالناس دائما. وتنقول لكم شكرا لكم كاملين ولله يخطيكم، وتحياتي للجميع. ودائما فضلا منكم وليس امرا، ما تنساوش دائما دعمونا بلايك والاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. وشكرا لكم كاملين، وشحال ما شكرت وشنو ما قلت ماشي قد وجهكم. نتمنى دائما تكونوا على خير وبخير. الله يخطيكم عليا، وتحياتي للجميع. ندوزو المقادير مع طريقه التحضير. بالنسبه للمكونات ديال هذه الوصفه سهله. عندنا 500 غرام ديال القشده السائله، الا كانت مسوسه غادي نضيفوا لها واحد جوج معلقات كبار ديال السكر كلاصي. الا كانت القشده فيها السكر صافي حذفوا سكر كلاصي، مع واحد رشيشه او قريصه ديال الملحه. بالنسبه للطحين حسب الخليط، هما المكونات ديال لاباط سهله ويعني واقتصاديه في نفس الوقت. 500 غرام او نصف لتر من القشده الطريه، جوج معلقات كبار ديال السكر كلاصي، رشه ديال الملح، طحين حسب الخليط. بالنسبه للمكونات ديال لاباط هي هذه. بالنسبه للعقده ديال الكاوكاو، عندنا هنايا 500 غرام ديال الكاوكاو اللي حمرته في الفران وحيدت له القشره ديالو، وحيدت له ديك الضفير اللي تتكون ما بين كاوكاو، يعني في الوسط ديك الضفير ديال اللي تيكون ما بين الكاوكاو هو اللي تيطلق المذاق ديال المروريه، وواحد المذاق الريحه، واحد الريحه ما زويناش في الكاوكاو. لحيتو ديك الضفير ما بين كاوكاو يجيكم كاوكاو مذاقو هائل. تنديروا 500 غرام كي تنشرح لكم ديال الكاوكاو اللي حمرته في الفران، غادي نوزنو شحال ما عطاني تنطحن به سكر كلاصي. بالنسبه ما تنضيف له لا نكهه حتى شي حاجه، بحكم ان كاوكاو عنده مذاق ديالو خاص. يعني سواء المسائل اللي تكون فيها اللوز ولا كاوكاو محمرين تيجي فيهم واحد المذاق مزيون. هذه هي الوصفه السهله. كي قلت لكم بان هذه الوصفه معروفه من التاريخ ومن الزمن، كي تنأكدوا الجميل دائما هي هذه الوصفه وكلشي تيعرفها. ندوزو المكونات ساليناها، ندوزو لطريقه التحضير اللي هي في الاصل سهله. تنديروا الاناء فاش غادي نخدموا. كي اكدت الاناء فاش نخدم نخوي عليه مباشره القشده السائله. المقادير سهله وبسيطه. غادي نزيد عليه واحد رشيشه ديال الملحه. دائما الملحه تتوازن لي يعني المذاق ديال الحلاوه. تنديروا واحد جوج معلقات كبار بزاف ديال السكر كلاصي. تنخلطوا العناصر كلها مزيان. انا دائما تنستعمل يديداتي بهم تنعجن، وتنبقى ندير الطحين حسب الخليط حتى تنجمع العجينه وتصبح لينه وعاديه، يعني بحال اللي تنعجنوا اي كاطو. يعني دائما ما خصهاش تكون قاصحه، ما خصهاش تكون جاريه. دابا غنبقى ندير الطحين شويه بشويه. ما تخويوش بالطبع ان الطحين قلت لكم حسب الخليط. انا هنا درت كيلو ديال الطحين غربلته، غادي نعجن ونجمع الخليط ديالي، نولي نوزن الباقي ونذكر لكم شحال بقى لي وشحال دخل لي ديال الطحين باش نتوما ديروا لا غوسيت وتجيكم ناجحه. الطحين حسب الخليط تنعجن مزيان. من بعد ما عجنتها صبحت لي هكا لينه، يعني ماشي هانتوما خفيفه وفي نفس الوقت ما جارياش. يعني دائما العجينه تبقاو تشدوا فيها وتكون رطبه وفي نفس الوقت ما تلصقش في اليدين. الا سقط في يدي انها جاريه. من بعد ما عجنت لقيت 750 غرام يدخل لي ديال الطحين. اذا نسيترو من ديال القشده الطريه تدخل لي 750 غرام ديال الطحين. غنخليها ترتاح واحد 10 ديال الدقائق ونبدا نخدمها. ارتاحت العجينه شويه. دابا غنبدا بسم الله.
حربلت كاوكاو عقده محمر وتندهن بالماء، غير دهينه خفيفه بلا ما ديروا البيض، غير الماء تيلصق. تنحاول نثبتها غير بشويه، وفي نفس الوقت نجيب الحربوله ديالي مقاده تنلويها بحال اللي تنلوي المحنشه. في نفس الوقت تنضغط عليها باش لاباط تتلصق على الحشوه ديال العقده ديال الكاوكاو. دائما تنبقى نبرهن يعني باش راني تنصوب هاد الحشوه. ما توليوش تلويو وتعاودوا، غير لويه وحده، يعني ما ديروش الدوره معاوده باش ما تجيش غليظه بزاف. وتندوز عليها الموس اولا هاد الموس ديال البيتزا، وتنسد الجنيبات ديالها باش ما يتحلوليش بهاد الطريقه. كيف تشوفوا انا تنحاول ما امكن نوريكم بادق التفاصيل. دابا تنولي نعاود التحربيله بيدي باش تيتقاد كامله، يعني الحربوله كامله تتقاد، ما تيجيش شي كبير شي صغير. والجهه اللي مسدوده نحاول نحط تكون هي التحتانيه، كي تشاهدوا انه راه مقاد. نحيد الجنيب الاول لانه مخسر. دابا غادي ندير 4 ديال الفلحات والخمسه نقطعها. كيف تشاهدوا تديروا تحاولوا ما امكن تديرهم مقادين وتتهزوها تضربوا في الوسط بهذا الشكل وتهزوها وتنزلوها، يعني شكل ساهل بلا طابع بلا تماره بلا حتى شي حاجه، وفي نفس الوقت انه تيجي لذيذ بزاف. وانا متاكده بان الاكثريه تيبغيو هذا الشكل، بزاف الناس يبغيو هذا الشكل، من غير انه ساهل انه لذيذ، يعني مذاقو لذيذ بزاف وواحد الشكل اللي معروف عند الناس كامله وعنده واحد التاريخ. حتى هو هنايا تنقولوا له فاس الشكل، تنسميوه بالزمام، شكل الزمامه. هذا الشكل حنا ما تنسميوهش المفلحه، تنقولوا له الشكل ديال الزمامه، والاكثريه تيقولوا المفلحه. حنا فاس نقولوا له الزماميه او شكل الزمامه. عنده اشكال كثيره من ضمنهم هذا الشكل. نفس العمليه ندير شكل واحد اخر، تندهن بالماء، غير الماء عادي كي تنوريكم دائما تنأكد، باش تتثبت اكثر. حربلته نجيب الشكل ديالي ونحطو بهذه الطريقه. تنولي نقاد جنيبات نحاول ما امكن نضغط، لقاش درت له واحد شويه ديال الماء باش يشد مزيان. دابا غادي نقطعو الطرف اللي تيبقاو لنا دائما ما تنعجنوهمش، نديرو الطرف فوق الطرف وتنوليو ندلكوهم.
كي تشوفوا انهم مسدودين مزيان. دابا غادي نولي نضغط عليه بالثلاك، تنزيد نمدد لاباط وتنزيد نوسعها في العرض ديالها. من بعد ما قطعتها تنلويها على شكل بحال ليفيس. هانتوما تتلويوها وتنزلوها مباشرة في الطبسيل. هاد الشكل تيجي مزيون. واللي ما بغاش كاوكاو، طريقة باش خدمنا كاوكاو ممكن تعوضوه اللوز بنفس الطريقة. تنخدموهم على شكل ليفيس هكا تيجيو مزيونين، تيحطوا العدد. بالنسبه لهذا الشكل تيحط العدد بزاف بحكم ان لاباط فيه رقيقه، والحشوه ديال الكاوكاو كذلك رقيقه ما هزاش بزاف بالنسبه لهذا الشكل. اما هذا تيهز كاوكاو. تنبقاو بنفس الطريقه حتى تنكمل القياس اللي عندي كامل. كاين اللي تيدهن بالبيض البيض، هاد الرويصات هادو، وتيدير لهم اما كاوكاو افيلي ولا اللوز افيلي كتزين وصافي. يعني بالنسبه اللي بغى يدير يعني يزينهم في الشكل. كي تشاهدوا من بعد ما كملت خليته نشف مزيان، دخلته الفران بحال الكاطو عادي تيطيب مزيان من الفوق من التحت. ما تيخصوش هذا الشكل يتحمر بزاف بحكم لاباطرا رقيقه اللي كانت فيه، والحشوه الدخلانيه كذلك كاوكاو راه طايب. نتمنى الشكل ديال اليوم يعجبكم، وراه في متناول الجميع واقتصادي وسهل في التحضير، ما تيعذب ما حتى شي حاجه. نتمنى ان شاء الله باذن الله الشكل يعجبكم، ودائما شجعونا ودعمونا، ولله يخطيكم. وتحياتي للجميع، ونتلاقوا بإذن الله في صور أخرى. اشترك في القناة وفعل زر الإشعارات، وأيضا لا تنسى دعمنا بلايك.